Beautiful ladies and welcome back to my channel. Surprise! قلت لكم انا les vidéos اللي دازو بلي انا كان عندي بزاف ديال stress، عندي بزاف ما يدار. هاد الشهر كامل اللي داز الصراحة عندي فيه بزاف ما يدار ومازال عندي بزاف ما يدار، ولكن قلت عرفتي شنو غادي ندير؟ غادي نهز حوايجي وغادي نسافر ليا مع راسي وغادي ندوز ليا واحد la semaine نرتاح فيها مزيان، ومن بعد غادي نرجع لهاد الشيء حيت هادشي ما غاديش يسالي، ولا بقيت نديرها فيه راسي غادي نحماق. جمعت حوايجي، جمعت حوايج بيان. بدر مازال ما غاديش يقد يمشي معنا دابا حيت مازال عنده خدمه، alors بدر غادي يبقى هنا واحد 3 jours، من بعد غادي يجي عندنا. ندير واحد surprise ل ma belle-mère و mon beau-père. هما شهرين وهما صراحة تيقولوا لنا نجيو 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 وما كناش قادرين نمشيو عندهم، كل مرة شي حاجة كطلع لينا. so قلت هذا احسن وقت نمشي ندوز معاهم واحد سيمان ونرجع لهذا الشيء ديالي. Already packed كلشي داكشي اللي غادي يخصني انا وبيونا for now، وبدر قديت ليه حوايجو، alors بدر من بعد 3 jours غادي يلحق علينا. صافي، تما غادي يكون بزاف ديال swimming pool، بزاف ديال البحر، alors جمعنا الحوايج ديال الصيف. Of course تما كاين الصيف، كاين الصهد. غادي نحاول نصور لكم اكيد، وغادي نحاول نصور لكم هاد ال surprise اللي غادي ندير، يعني ال reaction ديال my mother-in-law مني غادي نفاجئها اشنو غادي دير. اكيد غادي تحمق. عرفتي شحال هي مسكينه باغا تشوف بيان، surtout دابا بيان في واحد l'âge اللي they're gonna enjoy، في واحد l'âge اللي كتهضر، اللي كتجري هكا، وهما تيحمقوا على هاد l'âge. So ان شاء الله مني غادي يشوفوها غادي يحماقوا. غادي تبقاو معايا حتى الاخر في الفيديو باش غادي نشوفوا ال reaction ديالها. من بعد ما جمعت la valise ديالي شنو غادي ندير؟ اليوم دوزت النهار كامل ما بين الصالون، قديت ايدياتي، قديت شعري، قديت كلشي. Alors دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نرتاح ليا شوية لانه من غدا غادي نكون غير انا وبيان. غدا ان شاء الله غدوزو معايا ال journey ديالي في المطار واجواء المطار مع هاد الشيء اللي واقع دابا، ولكن ما عندي ما ندير. كنت غادي ناخذ معايا ماريا، ولكن للاسف بسبب شي وريقات ما قدرش تمشي معنا، so غنكون غير انا وبيان. Yay الى جهاد. So that's it، غادي نمشي غادي نكمل هادشي اللي كندير فيه انا دابا. Anyway كملتو، غادي نوجي، غندير واحد الماسك وغادي نعس باش غدا نشوفكم في الصباح في المطار، باش غدا نشوفكم في الصباح ملي نكون غادي المطار. تشاو. Bye. You got me singing way oh way oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh way oh. I could be the best thing in your life. Way oh way oh. You got me singing way oh way oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh way oh. I could be the best thing in your life. Way oh way oh. Maybe let's take a drive, take a drive. Way oh way oh. Way oh way oh. Finish، غادي ندخل لداخل بالطريقة البكية. Bye bye, baby. Bye bye, baby. باين باغا غير تمشي. Bye bye, baby. Bye. Good. See you soon. Okay, let us have our moment. Drive, take a drive. Way oh way oh. Way oh way oh. Way. Hello. So دخلنا لداخل finally with the little بايو. So دابا انا غادي ناخذ لي شي حاجة because I'm so hungry. غادي ناخذ شي حاجة باش نفطر، ناخذ البيان حتى هي باش تفطر. مازال عندنا يمكن شي 10 دقائق، غادي نحاول نفطرها، sinon الا ما فطرتش غادي ناكلها لداخل في airplane. So دابا غادي ناخذ شي حاجة quickly من هنا وندخل لداخل ومن بعد نهضر. Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. you could treat me right. Way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh. I could be the best thing in your life. Way oh. You got me singing. Way oh. You look like a guy, you could treat me right. Way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh. I could be the best thing in your life. Way oh. Maybe let's take a drive, take a drive. Way oh. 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 You got me singing. Hello، من بعد 6 ساعات ديال ال flight وصلنا لتنزانيا. Say hi. باقي ما بانش لكم ولكن غتبان لكم من بعد ان شاء الله. So يلا وصلت دابا. صراحة ال vol داز مزيان، كنت خايفة بزاف من بيان غادي تبهدلني، mais الصراحة بيان she was a super good girl. نعسات، كلات مزيان، بقات كتفرج، يعني ما دارت حتى شي حاجه. كنشوف ال luggage ديالي، voilà كاينه. عرفتي ملي كتكون الرحلة كلها غادا سموث، اليوم انا I'm super lucky كلشي. By the way، الفيزا on arrival. الناس اللي ديما كيسولوني، الناس اللي عندهم جنسية مغربيه، الفيزا كتكون on arrival، كتدفعي 50 دولار وكتاخدي فيزا one entry. الا بغيتي multiple entry، يعني تبقاي تدخلي وتخرجي على خاطرك، 100 دولار. So that's it. Voilà وصلنا. عندي شي حد برا تيتسنى فيا، قلت لها تجي باش نمشيو نديرو surprise لتاتا et tonton. So ان شاء الله غادي نمشي نركب معاها وغادي نمشيو ان شاء الله يا ربي ما يشوفوناش مني ندخلوا la résidence، sinon غادي ندير لهم واحد surprise كبيره. انا عارفه تاتا غادي تبكي مسكينه. Anyway، غادي نشوفوا كلشي في الطريق، نشوفكم تما. Welcome to Tanzania. Hey mommy. Yes. Cute. You look cute, mama. Princess. Hello. وصلنا، جات عندنا فاتحة الله يخليها لينا. So دابا غادي نمشيو نديرو surprise لتاتا مسكينة. انا اي كان ويت، باغا غير نشوف ال reaction ديالها، حيت عارفة انا تاتا غادي تفرح لواحد الدرجة اللي تقدر تبكي. تاتا دغيا كتبكي اصلا. So مسكينة تفرح بزاف، كتقول لك انتي عارفة ما قلتيهاش. حيت البارح عيطوا لينا البارح على اساس غيشوفونا واش غنجيو ولا لا، والبارح انا قلت لهم بلي لا ما غاديش نقدو، مازال عندنا بزاف ديال ال paperwork، وبالدرجه اكد لهم بلي راه ما غاديش نجيو حتى بحال هكا سبتمبر ولا شي حاجة هكا. So انا قلت عرفتي شنو، wait، غادي ندير لهم واحد surprise غنشوفوا. واخا تاتا راه عايقه بيا، ديما كندير لها هادشي. تاتا مسكينه ديما كنقول لها ما غاديش نجي كنجي. So ان شاء الله غادي نشوفوا، نحاول نصور لكم شوية باش تشوفوا ال reaction ديالها. Anyway، تنوصلوا غادي نشوف. Way oh. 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 Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. وصلنا، ما غاديش you go first. So وصلنا، غادي ندخلو ندير لهم surprise. Look, look، ندخلو من هاد البلاصة باش ما يشوفوناش. Hi. Hi girl. غنسلم عليكم من بعد. No، جاب لي مسكينه الحليب والتمر، حبيبه ديالي، merci. Okay. هاي سيري تما. Bon، بيان ما خداتش دقيقه، دغيا دخلت ال swimming pool. Come here. No, this way, this way, this way. So وصلنا ال chambre ديالي انا وبيونا. Okay، بيان ال chambre ديالها ماشي هي هادي، ال chambre ديالها بوحدها، ولكن دابا حيت ما كاينش بدر غادي تبقى معايا. كنحاول، yes، so كنحاول نحط الحوايج في بلاصتهم. انا كيعجبني ديما une fois نوصل شي بلاصة organize my stuff، نحط كل حاجة في بلاصة وتكون باينة ليا باش نلبس كلشي ونستافد من كلشي داكشي اللي جايبه. So voilà، دابا بيان دخلت ال swimming pool، حيحات déjà. So we were trying actually، فين هي؟ فين مشات؟ So we were trying باش نديرو surprise ل tonton، ولكن بيان شافتو جاي ومشات عنده: "بابي، بابي". So خسرات لينا ال surprise، وهو حتى هو خداها داها ال playing area، دخلها ال pool. المهم anyway، دابا غادي نبدل لها حوايجها باش نهبطو نوكلها، حيت مازال ما كلاتش. ملي خرجنا من الطيارة ما كلات حتى شي حاجه، mais كلات الحمد لله في الطياره. الصراحة كلشي داز super smooth، paperwork، airport، الطياره، كلشي داز داكشي مزيان. دابا شنو غادي ندير؟ غادي ندوش انا، غادي نبدل، غادي ندوش لهاد ال shrimpy اللي هنايا حتى هي، غادي ناخذ quick shower وغادي نهبط. انا ما غاديش ندير لكم شي room tour ولا ما غاديش نوريكم البلاصة كيف ما هي. ان شاء الله الفيديو الجاي غادي نشوفوا فيه كلشي. دابا بغيت غير نصور لكم بلي انا دابا في تنزانيا وعند دار حماتي، وان شاء الله الفيديو الجاي غادي نشوفوا اكثر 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 اكثر. What did you do? Oh my God. ما كنتش ملبسه باين diaper ودات pipi في الارض. انتي بحال شي قطة. كيف ما شفتوا عندي emergency، so غادي نمشي ننظف هاد البلاصه، هاد الحالة اللي دارت، وغادي ندوش ليها، نلبسها البيجامه ديالها، وغادي نسد معاكم الفيديو later on. So ciao ciao. سالينا، لبسنا البيجامه ديالنا، دابا غادي نهبط نوكل بيان حيت فيها الموت ديال الجوع. عرفتي تكون shower كنحس بواحد الهدوء وبواحد النعسه. So غادي نمشي نوكل بيان وغادي نشوفكم ان شاء الله في الليل، نقدر نشوفكم باش نسد الفيديو في الليل ان شاء الله. So love you guys. Hello, I'm back. تعشينا، كملنا كلشي. بيان KO، بيان نعسات الحمد لله، كلات مزيان، so ماشي مشكل، نعسات. شوفوا هادشي مازال هنا، مازال ما حطيتوش في بلاصتو حيت vraiment مبقاش ليا الوقت مع بيان وكلشي، ما كانش عندي الوقت باش نقاد هادشي. حتى غدا ان شاء الله وغادي نقادو، حيت انا I'm super super exhausted. So دابا شنو غادي ندير؟ غادي نطفي هادشي كامل، هاد الضو اللي كتشوفوا فيه، وغادي نمشي نعس باش نفيق مع بيان، حيت غدا ان شاء الله ما كاينش ماريا، دابا ما كاين حتى شي حد، كاينه غير انا. So باش نفيق بكري مع بيان. اوف، I am super super exhausted. Anyway، هذا كان غير فيديو قصير باش اول حاجة نقول لكم بلي انا سافرت وكاينه في تنزانيا، ما بقيتش في دبي الحمد لله. ال vacation كاملة كان كلشي ديالها ميسر وزوين. ال vol داز زوينه، هنا ال procedures ديال الفيزا ديال كلشي داز مزيان الحمد لله. لقيت فتيحه كتسنى فيا، الحمد لله دغيا وصلنا للدار and we surprised them. الحمد لله دابا everyone is happy. بيان عجبها بزاف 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 بحال هنا، surtout que هنا كاين l'espace، كاين فين تلعب، كاين la famille. هي كيعجبها la famille، كيعجبها نكونوا مجموعين. تما واخا هكاك ما كايناش la famille بحال هنا. Please, hello, come, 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 come. It's fine, it's fine. I was about to go get it. I'm sorry. No, don't be. كتهضر مع راسها. تبقى تزعل. Thank you Missy, thank you so much. Good night. صباح الخير. Voilà، حنا تعشينا دابا وغادي نرجع. دابا الصراحة اول حاجة غادي ندير، غادي نمشي نغسل وجهي، غادي ندير شي ماسك حيت هاد الميك اب من الصباح وهكا، وغادي نمشي نعس، وغدا الصباح ان شاء الله نشوف شنو غادي نديرو. Anyway، حتى تقاد الروتين ديالي، تتقاد شنو غادي نبدا ندير هنا باش غادي ندير لكم ان شاء الله. يعني الفيديو الجاي غادي يكون روتين. الوحيدة اللي بقات فيا صراحة اليوم هي بدوره، حيت صراحة بقى فيا بزاف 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 بزاف. في l'aéroport، عرفتي الدميعات، عرفتي تيبوس في بيان، تيبوسني، تيبوس في بيان وتيقول لي: "Are you sure you wanna go؟ علاش ما تبقاوش معايا؟ كون غير تمشي غير وحده فيكم." قلت ليه: كيفاش تمشي غير وحده فينا؟ عرفتي مسكين بقى فيا بزاف بزاف بزاف. Jamais هكا سافرت من غير بدر. This is the first time، يعني من غير الخدمة ديالي ما عمرني ما سافرت هكا on vacation غير انا وبيان. هذه اول مره، اول مرة تنخليو الدورة مسكين بوحدو وكنسافروا. Alors داكشي علاش it's so hard on him. Plus ما كياكلش من ايدين حتى شي حد، ما كيحملش ماكله الزنقه. So حاجة واحدة اللي تنفكر انا كيفاش غادي يدير هاد les 3 jours ولا هاد les 4 jours مسكين بالماكله الزنقه. والله الا بقى فيا صراحه، والله I feel so sad for him. Anyway، حبيبي ديالي قرب، يعني soon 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 غادي يجي و he enjoys the weather هنا، كتعجبو الجو هنا، كتعجبو كلشي هنايا، كيعجبو الصراحه. So anyway، هذا هو the end of my video. بغيت نقول لكم thank you guys so much for watching and I love you guys so much to the moon and back. وان شاء الله غنشوفكم في الفيديو الجاي ديالي ان شاء الله. خليكم ليلي.